السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن موضوع تحليل الإيدز. في بعض التعليقات وصلتني عن إن في مناطق كتيرة في الوطن العربي تحليل الإيدز بيعتمد فقط على الجيل الأول أو الثاني أو الثالث، وليس الجيل الرابع. أحب أنوه لنقطة مهمة جدا جدا. بتختلف التوقيت بتاع تحليل الإيدز من جيل لجيل. هنبدأ بالجيل الرابع اللي هو الكومبو، وده بيشمل التحليل القاطع اللي هو بيوضح إذا كان هذا المريض عنده HIV ولا لأ. ده اساسا بيعتمد على الجين اللي هو B24، وفي نفس الوقت بيعتمد على الاجسام المضادة لفيروس الHIV. والجيل الرابع ده اساسا اللي هو الكومبو، فحص الكومبو ده بيظهر بعد اليوم ال 12، ولكن النتيجة الأكيدة بتاعته أو بينفي الإصابة بعد 6 أسابيع. يعني بعد 6 أسابيع لو أنت عملت تحليل الكومبو وطلع نيجاتيف فأنت أكيد سلبي من ال HIV. طيب بالنسبة للجيل الثالث، الجيل الثالث بيعتمد على الأجسام المضادة، وده أساسا على أساس إن احنا نعتمده حوالي 10 أسابيع من تاريخ الإصابة. لو انت طلعت سلبي بعد 10 أسابيع من تاريخ الإصابة فأنت سلبي 100%. طيب بالنسبة للجيل الأول والثاني، وده بيعتمد على الأجسام المضادة، ده طبعا احنا أساسا بنعمل برضك اختبار تأكيدي بالويسترن بلوت، وهذا الاختبار بيطلع أكيد بعد 3 شهور من تاريخ الإصابة. إذا أنت بعد 3 شهور لو اتضح أنك أنت سلبي، إذا أنت أكيد سلبي من ال HIV، أنت ما عندكش HIV. طيب بالنسبة لتحليل البي سي آر، البي سي آر بعد اليوم التاسع لو أنت عملت اختبار بي سي آر وطلعت سلبي فأنت أكيد سلبي من ال HIV. طيب في بعض الناس بتستفسر وتقول أنا عندي الأعراض نفسها يا دكتور، عندي نقصان في الوزن، عندي بياض على اللسان، عندي تعرق ليلي، عندي غدد لمفاوية. كل هذه الأعراض اللي انت بتشعر بيها هي مجرد توتر، وممكن تكون أعراض لأمراض جنسية أخرى، ولكن ليست لها علاقة بالاتش اي في. الاتش اي في معظم الحالات لا تعطي أعراض، 30% فقط هي اللي بتدي أعراض. والأعراض في المرحلة الأولانية، يعني في خلال الأسبوعين أو الثلاثة أو الشهر الأولاني، ليس من ضمنها بياض اللسان أو نقصان الوزن أو التعرق الليلي. كل هذه الأعراض بتظهر بعد سنوات من المرض، لغاية لما الفيروس نفسه يتمكن من الجهاز المناعي ويؤثر على الخلايا اللي احنا بنسميها CD4، اللي هي الخلايا الذكية بتاعت الجهاز المناعي، ويقللها تحت 200 خلية في المليمتر المكعب. عشان يوصل الفيروس ال HIV لهذه المرحلة ده بياخد سنوات. طب الأعراض اللي انت بتشعر بيها دي إما أعراض توتر، إحساس بالندم، قلق، أو ممكن تكون نتيجة الإصابة بأمراض أخرى غير جنسية أو أمراض أخرى جنسية، فلازم إنك انت تاخد رأي طبيب متخصص على أساس إن هو يوضح لك إيه الموضوع أو إيه الشكوى اللي انت، أو إيه علاقة الشكوى بالمرض اللي عندك. احنا عارفين طبعا ان في امراض جنسية اخرى غير ال HIV، زي الزهري وزي الكلاميديا وزي الاثاليل الجنسية وزي الهربس،
كل هذه الأمراض بتدي أعراض مختلفة، لكن موضوعنا عن تحليل الإيدز أو تحليل الاتش اي في احنا أساسا وضحناه. يهمنا نعرف كمان منكم في التعليقات إذا كان في بعض المختبرات عندكم بتعتمد على الجيل الثالث أو الجيل الأول أو الجيل الثاني أو حتى الجيل الرابع. وضح لي يعني إذا كنت مقيم في بلد معين إيه هي التحاليل أو الأجيال اللي بتعتمد عليها المعامل في بلدك. النقطة اللي أنا أحب أنوه فيها إن ال HIV ده فيروس أو فيروس نقص المناعة المكتسبة، ده بيدي أعراض أولية اللي هي ارتفاع في درجة الحرارة، ألم في العضلات، طفح جلدي، صداع، ألم في الحلق، تقرح في الفم أو الأعضاء التناسلية. دي عادة بتظهر في أول شهر أو شهرين من دخول الفيروس في جسم الإنسان، ودي أعراض ما بتجيش لكل الحالات، بتيجي لحوالي 30% بس من البشر. ودي أعراض تشبه الأنفلونزا، وممكن تمر مرور الكرام ما ياخدش باله الشخص. في بعض الأحيان بيظهر إسهال، والإسهال ده ما بيبقاش مستمر أو مزمن. في بعض الأحيان بيظهر تعرق ليلي لكن مش مستمر. حتى تورم الغدد الليمفاوية ما بيشملش الجسم كله، بيشمل فقط الرقبة، ودي أيضا بتاخد وقت قليل، بتستمر فترة بسيطة وبتقل بطريقة لوحدها من غير علاج حتى. أما الأعراض الأخرى اللي احنا قلنا عليها اللي هي بياض اللسان والخسسان الشديد المستمر أو الإسهال المزمن، كل هذه الأعراض بتظهر بعد سنوات عديدة من المرض، تكاد تصل ل5 سنين أو 10 سنين. فأنت ما تقلقش وما توترش نفسك، واطمن لنتيجة التحاليل. أحب ألفت النظر إن الأجسام المضادة بتاعة ال HIV بتستمر مدى الحياة، يعني هي مش بتختفي. في بعض الناس بتستفسر وتقول ما يمكن اختفت عندي يا دكتور لكن الفيروس لازال موجود. لا، الأجسام المضادة بتستمر مدى الحياة. مهم جدا ان احنا نبقى عارفين ان هذا الفيروس له علاج، ما تخافش، اطمن. بندي علاج لهذا الفيروس بيقلل جدا من المرض، والفيروس بيختفي من الدم، وفي نفس الوقت نسبة الشفاء عالية جدا جدا. وفي نفس الوقت صحيح مش 100%، ولكن نسبة الشفاء عالية جدا جدا في هذا المرض. والأدوية كلها عبارة عن أقراص بتاخدها يوميا فقط لا غير. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.